السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد على قناة وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا بخير ومهنيين وانتم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله راح نقترح عليكم بانكيك القرعة بدون زبدة ولا زيت، بمكونات جد بسيطة متوفرة في كل بيت. وصفة بزاف هايلة وسهلة توجدوها في لحظات فقط. ما نطولش عليكم، على بركة الله نبدأ في المقادير وطريقة التحضير. إذن بالنسبة للمقادير نحتاج 3 حبات بيض، نحتاج نصف كاس سكر حبيبات، نحتاج كاس من الطحين، نحتاج ربع كاس حليب، نحتاج ملعقة صغيرة فانيليا، ونحتاج أيضا 2 ملاعق صغيرة من خميرة الحلوى. نبداو في طريقة التحضير. كما راكم تشوفوا هنايا في الوعاء تاعنا راح نحط 3 حبات تاع البيض، ونزيد نصف كاس سكر حبيبات، ونخلطو مليح حتى يتبدل لون الخليط ويتضاعف الحجم تاعو. هكذا كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. راح نزيد كاس من الطحين. هنا ننصحكم ما ديروش كما درت انايا، ديروا وعاء يكون شويه واسع. راح نزيد ملعقه صغيره فانيليا، ونزيد 2 ملاعق صغيره خميره الحلوى، ونكمل نخلط بهذه الطريقه. هكذا نخلطوا مليح. من بعد ما خلطت مليح راح نزيد ربع كاس حليب. هنا الحليب ما يهمش بارد ولا دافي، ونكمل نخلط بهذه الطريقه. اذا من بعد ما خلطت مليح الفارينه مع باقي المكونات، راح نزيد نخلط بالخلاط الكهربائي. راح نخلطو هكذا بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. نخلطو شويه ماشي بزاف. كما نقول لكم دائما في المرحله الاخيره عندما نزيدوا الفارينه ما نخلطوش بزاف. وهنا نبين لكم قوام الخليط. هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه. اذا كما قلنا في الوصفه نتاعنا نحتاج قرعه تاع الماء. راح نشكل ثقب في الوسط. الثقب ما يكونش كبير بزاف وما يكونش صغير بزاف، هكذا كما راكم تشوفوا. نوزع الخليط نتاعنا في القرعه هكذا. اذا من بعد ما نحط الخليط في القرعه مباشره نبدا نطيبهم. نجيب الكريبير نتاعي نحطها على نار هادئه، نخليها حتى تسخن مليح، ونبدا نوزع الخليط ونطيبهم. هنا الحبات نتوما تتحكموا فيهم، ممكن ديروهم كبار ولا صغار كما تحبوا. وايضا كملاحظه مهمه جدا، ممكن تطيبوهم في المقله، في الكريبير، في الطاجين، ما يهمش. وطيابهم بزاف خفيف، يعني ما تغفلوش عليهم. اذا هنا نخليهم حتى يتحمروا من الجهه الاولى ويشكلوا فقاعات من الوسط، ونقلبهم ونزيد نحمرهم من الجهه الثانيه. هنا نبدا نقلبهم ونزيد نحمرهم من الجهه الثانيه.
من بعد ما تحمروا من الجهة الثانية راح نحيهم. ونزيد نكمل نطيب كامل الكمية المتبقية بنفس الطريقة. بالنسبه ليا لهاد المقادير حضروا لي كميه لا باس بها، وكما نقول لكم دائما اذا حبيتوا كميه كبيره يعني كميه اكثر من هذه ضعفوا المقادير، وراح تحضروا كميه بزاف كبيره. كما نطيبهم ونكملوا باقي التفاصيل فيما بعد ان شاء الله. اذا هنا كما راكم تشوفوا من بعد ما طيبتهم وكملت، وكما قلنا تحصلنا على كميه مليحه يعني كميه لا باس بها. صدقوني هذا ما خلاو لي الاولاد في الصحن. اكيد الاولاد كي يدوروا معكم في الكوزينه ما تقدروش تحبسوهم. اذا راح نكمل نزين معكم هذا الكميه اللي تبقات لي. بالنسبه للتزيين يبقى دائما اختياري. راح نحط شوكولاته الطلي في الوسط، شوكولاته تارتيني، ومن بعد راح نزيد نرمدهم في الكاوكاو او الفول السوداني محمص ومرحي بقشورو. وممكن جدا تعوضوا شوكولاته الطلي بالمربى، يعني هنايا ديروا واش عندكم في المنزل، مربى ولا شوكولا تارتيني. ممكن ديروهم بالمربى راح يجي ذوقهم بزاف بنين. هنا راح نرمد في الكاوكاو او الفول السوداني هكذا بهذه الطريقه، وهذه هي النتيجه اللي تحصلنا عليها. وفي الاخير كامل راح نزيد نزينهم بخطوط من الشوكولا البنيه والبيضاء، ونشوفهم في صحن تقديم فيما بعد ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل النهائي لبانكيك القرعه اللي حضرناه بدون زبده بدون زيت بمقادير جد بسيطه متوفره في كل بيت، وبطريقه تحضير سهله وسريعه، يعني تحضروهم في وقت قصير جدا. كما راكم تشوفوا جاو ما شاء الله وصفه بزاف سهله وبزاف بنينه وبزاف هايله. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوهم، وننصحكم تجربوا هذه الوصفه لانه فعلا وصفه تستحق التجربه. تحضروهم تفرحوا بهم عائلتكم وليداتكم، تحضروهم مع قهوه الصباح قهوه العصر. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. نتهلاو في رواحتكم في امان الله.